السلام عليكم الوزه ديال ام ايمن، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله، وعواشركم مبروكه، عيد مبارك سعيد ان شاء الله، يدخل عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتم ان شاء الله. الوزه ديال ام ايمن، غبرت عليكم، انا عارفه راني غبرت عليكم، ولكن ظروف هي اللي غبراتني. ان شاء الله غادي نرجع معكم بالجديد ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم واحد القفيطنات، اربعة قفيطنات خفافين من مرمى الجوهر. ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم وصافي. واخا الطريقة ما خدمتهاش معكم، غادي تشوفوها غير كيفاش طالعه. بالنسبة للطريقة راه déjà كاينين في القناه، غير شامي انا غادي نحطهم لكم وصافي. المهم كما كتشوفوا هذا قفطان في الزرق الملكي، كما كتشوفوا خدمة ديال مرمى الجوهر بهذا الشكل بزمرد الرقم 2 البنات، حيت بالنسبة للماتسونو كيوقع مشكل ولا كيكشف، داكشي علاش خدمت بالزمرد. واخا يتصبن تيبقى بال couleur ديالو، يعني واخا يتصبن كيبقى في اللون. المهم انا شاده التليفون وكنصور. كما كتشوفوا رشيمه، شوفوا تبارك الله بالالوان، يعني بالزرق الملكي، بليموني، الصفار، الخضيضار، البيج والبيج مغلوق، وهذا في الموف بارد. صراحة اللوينات فنين. وبالنسبة للشال الفولار ديروا مع اللون اللي عجبكم لبسوه. انا راه عندي هنا شيبي ودرت الفولار الشيبي. المهم وبالنسبة راه يعني مقبوطه بالرنده خفيفة هنايا كما تشوفوا، يعني صراحة كتقام عليكم رخيصة ونفس الوقت وكتجي حلوة، يعني ها المهم قولوا لي كيفاش جاكم هذا الموديل. هذا الموديل الاول خادمه بدايره له سنينات خفافين الدورة ديال العنق. المهم انا بغيت نشارك معكم وصافي، هذا ما كان. قولوا لي كيفاش جاني الزرق، بصحتي وبصحه مولاتها. المهم انا غادي نشارك معكم اللبسه الثانية ورجع معكم. ما تمشيو فين البنات. لايكات اليوم درت شوية يعني درت الفطر حيت وجهي انا كاشف تماره الشقة. ماشي مشكلة. انا رجعت لكم عاوتاني بالقفطان اخر. هذا البنات القفطان الكحل حتى هو مخدوم بالمرمى الجوهر، الزواقه شوية مختلفة. المهم ها نتوما كما كتشوفوا درت لها هاد الزواقه هادي. الالوان ما باينينش مزيان، دائما التصوير سبحان الله ما تيعطيش حقه. هذا ليموني وهذا زيتي والصفر والزرق والشيبي. داكشي درت الفولار الشيبي حيت ما عنديش هاد الالوان هادو، ودرت هاد. ممكن لكم ديروا نتوما اي لون اللي خدمتو به. المهم هذا شكل اخر ونفس الخدمة ديال الملاقيه وسنينات، نفس الخدمة درتهم. صراحة جات زوينة، ولكن نتوما اللي قولوا لي واش جات زوينة. المهم انا بغيت نشارك معكم وصافي، غبرت عليكم راه ماشي بخاطري، قلت لكم هذا ما كان صراحة. والثوب ديالو داك الثوب ديال العبايات وخفيف، كتحسي براسك ما لابسه والو والله، يعني مرتاحة. هذا ما كان. المهم كاينه هاد اللبسه الثانية، صراحة شي حاجة زوينة والله، يعني شي حاجة زوينة كتحسي بها مخفيفة، يعني ملي شي حاجة خفيفة كرتاح فيها. المهم هذا كما كنقول لكم وراها طويلة حتى لتحت، راه فيا ما نهبط الكاميرا بلا ما حيت حفيانه. المهم هبط قميص راه هبط حتى لتحت، هابطة بالرنده حبه حبه ومن الجنب ملاقيه صافي، ماشي شي حاجة مقاطه كلها ملاقيه صراحة، وكتجي زوينة وخفيفة وحلوه ونفس الوقت صراحة انيقه. المهم هانتوما الكحل هذه هي، وقولوا لي نتوما كيفاش جاتكم. نمشي نلبس الثاني الثالث ونرجع معكم. انا جيت لكم باللبسه الثالثة في الموف. هذا قفطان حتى هو الزواقه اللي كتشوفوا. المهم توف في الموف، دخلت في العقيق الموف مغلوق حيت ما كاينش في هذا اللون هذا، دخلت معاه ال rose والذهبي. الزواقه اختارتها هي السيدة مولاتها اللي بغاتها، ونفس الطريقة حتى هي مجموعة غير بسنينات مغلف وبحبه ديال الزمرد. هذا ما كان. الثوب صراحة زوين، وهاد البلاصة انت كيسحاب لكم الخدمة مكمشه، لا هذه راه غير الثوب اللي مكمش سعاد الحديدة. هذا ما كان. اللبسه صراحة زوينة، واللي عجبني هو الثوب خفيف خفيف بحال الثوب ديال العبايات، صراحة زويون خفيف. يعني انا دائما كنقول لكم خفيف، وقولوا لي كيفاش جاني هذا. درت مع هذا الفولار اللي لقيت لي غادي يجي معاه شوية وصافي، انا لبست هذاك الشيء غير اللي غادي يجي معاه وصافي. هذا ما كان. المهم انا بغيت نشارك معكم داكشي اللي ما كنتش كنبان. هذا ما كان. وقولوا لي كيفاش جاتكم صراحة والله يا بناتي الا خفيفة. المهم بالنسبة هذه البنات ليمونيه كما كنوريكم، هذه فيها الضفيره على شكل الضفيره، فيها نيت داخله بالزيتي والموف ونفس اللون ليموني. صراحة زوينة هذه بالنسبة للبنت خفيفة، نفس يعني حتى هي ملاقيه بسنينات مجموعة يعني كميمات عفوا بسنينات وملاقيه بغرزه وحده. المهم هذا ما كان شي بغيت نشارك معكم، وكنتمنى يعجبكم هذا الشيء. هذاك الشيء اللي غبرت عليكم. دائما ام ايمن تتموت عليكم داخل الوطن وخارج الوطن. ما تنسونيش ال like ديالكم وقولوا لي التعليق كيفاش جاكم. انا لابسه غير مع هذه الحاشية ديال الشعر. المهم البنات هذا ما كان، وشكرا لكم. دائما ام ايمن تحت الطلب ديالكم. يلا مع السلامة وشكرا لكم.